أزول الأول نانسو في سوان تاكي داغون نكمل غف عيني درنا تزويل تيزرين غف حكو سيدنا عيسى المسيح سي قلبيتي دا شو دا زال يسعى إواشو الإيمان المسيحي يفنى غف حكو سيدنا عيسى إواشو داغني يقمو سيدنا عيسى اشتاقي نكمل داغني دي سويل تاقي ديال القرايا تقوان سيدي ربي نكمل القرايا كتاف نشغل الرسول حلاش مزوالو فاصدرت مزوالو ألا ما تستغرب. Cher Théophilos, dans mon premier livre, j'ai exposé tout ce que Jésus a commencé de faire et à enseigner, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel après avoir donné par le Saint-Esprit les instructions à ceux qui étaient choisis comme apôtres. Après sa mort, il se présenta à eux, vivant, il leur donna les preuves nombreuses de sa résurrection. Il leur apparut pendant 40 jours. Il leur parla du royaume de Dieu. يعني كي درنا سيدنا عيسى المسيح يتعرض إلى المدنيس وقال زالنا 40 نوسان غا يسلم ديتان يهضر زند غا في تكلدا نسيدي ربي. أما كان لو تام سونترال الحضور سيدنا عيسى المسيح يبغى أثني سلمد يقرا لوقا ذاك تاكلدا نسيدي ربي. نتاف داغني سيدنا عيسى المسيح يسلم ستوقت غف تقلدا نسيدي ربي. دا شو تقلدا نسيدي ربي غفاش تاقيا انا عرض دي سبيل تاقيا النذير صروح نسيدي ربي وكان انا في تيريرين سقسيناكيا غنزار ذا كيما نعرض ادنا في ازول ما زغادنا ادنا ويلو التام ديت كن اوك دي ثيران خصن نزمال ديني غادي جمعنا وكثيرا نزمادنا في الرويوم دو ديو نعرفك لدا نسيدي ربي تساقين يدي جمعنا مرة ثيرا شكون سيتا زوارا كان لا لا كاستيون دو الرويوم دو ديو نا تاقلدا نسيدي ربي زماد تسقسيون يوم ديكوان كيني دا شو تيهي تاقلدا نسيدي ربي تاقلدا نسيدي ربي لانت 4 نتغاوسيوين كلاميكس حاجة مزوروت إلا قاديلي وقليد ما دفعنا أتيلي تقلدع مكتيتاد ما كان سيدي ربي يدي خلق أدم وقت حوا سيدي ربي يسجل زان غاف تخلقيت مرة لكن سيدي ربي زين تساغي دا قلتي زين تساغي حكمان كتو دارت أدم وقت حوا عفانشتا باش كتيلي داغن تقلدع إلا قاديلي وقدود وزميلا تيلي تقلدع بلا قدود أقدود أدم وقت حوا شواش يحكم سيدي ربي يحكم سوا والينس سو صادوفينس مسنينا تشيث مرة سي الخيرات تاقيا أنا كاع تشرا تموسني عفاش تاقيا سيدي ربي يسبقنا د الحمالة ناس مسني في كاع الاختيارات زمان المسلاي عفاش تاقيا تزويلين ديتو مي شيف غادي نيختك تاقي لكن سيدي ربي يسجل زين غف وقدود ناس سوا والينس ما إلا وقدود تاقيا لكن وين يتضوعون أولا من سيدي ربي أثان أذي يدير ديال البركات عفاش تاقيا تيلين د البركات داغني ما بغا تيلين تيقلدها من سيدي ربي إلا قاتيلين القاعة من زميرا دنيني سيدي ربي يسقلدان في قدود ناس ما ولاش القاعة يدي الجنان العيدان يدي قزدون يعني تقلدا من سيدي ربي سيتا زوارا سلا ربي يحكم تقدودين سمكتيس داغني تقلداكي غا إلا ديش تغلي تقلداكي ميديكشم دنوف غار الدنيا ميديكشم دنوف غار ثالثة لكن ينول الحاجة دا مزوالو ينول آدم ينول حواء سينا كين أول سيدي ربي ناك ينولاك الكوسموس ينولاك القاعة مرة غاينيك تفغان ولا هذه سنانا ديال القاعة مرة يعني أوك تخلقيت دنوف يكشم مرة تخلقيت مرة غفاش تاقيم أولا سيدي ربي يبغى أدير تاقلدا يبغى ديال الروايوم ينس تاقلدا غير غورس غفاش تا سيدي ربي يبرومي يوحداس لكن يفرح مزدي سول يناس جوناس دوز ناس لكن سجيك هاد فالكيا الجناس مرة لكن أكرر ذاك ذو تمقران يدفك ثمورس وتيلي د البركة وينو غادي لي ديلو ينيك تشيني
وكدير يعني كاينين غادي ديال الانسان يعني ادفع تقلدا سيك عفوا نشتاقي سيدي ربي يفغى يعني يوعد سي ابراهيم لكن اديار تقلدا سيدي ربي غاكورس ضرانتد غاساكن ضرانتد بلوز او موان كرا الوعود من سيدي ربي عن ابراهيم دي عبرانان نوات اسرائيل لا معنى ونكمل دارها هاد الناس لكن الوعود يخدم سيدي ربي ابراهيم كجناز دوز لكن نكمل دي سيدنا عيسى المسيح يعني تاكرا او كنا لاكومبليسمون دي بروميس دو ديو فيت ابراهام اللي تقبور لكن نكمل دي سيدنا عيسى المسيح سيدنا عيسى المسيح أدناف يكدوزن ندونيت مرة وغانتولا ذرة سيدي ربي يعني أصل الإيمان ديك سيدنا عيسى المسيح وغانتولا تفوند البركات من سيدي ربي إزدي في كان إبراهيم سوا كان سيدنا عيسى المسيح إلا ريستوري دو رويوم دو ديو وغانتولا رويوم دو ديو اسم كمالي سيدنا عيسى المسيح اسم يدينيم يون تكون أمي السلموت من سيدنا عيسى المسيح سوا كان سحقوينس لاغون سيدي ربي سيدنا عيسى المسيح يغال il est déclaré fils de Dieu par sa résurrection نشتاق ندعرضا غنغرس روما 1:4 شي تلقى روما 1:4 il a été institué fils de Dieu avec puissance lorsque le Saint-Esprit l'a ressuscité Jésus-Christ notre Seigneur il est déclaré fils de Dieu يعني زعما كاين يقول يعني ماشي ذميس سيدي ربي كان خاطي لا معنى سحقو سيدنا عيسى المسيح سيقال الميتين صاروح يقدسن يهدي صحيان سيقال الميتين يعني il est déclaré يخشم دون سي فونكسيون يخشم لغاتورا تاع الصفني غتقلدا ترسد فقراو يسرا فاش تاكي يقراو سيدي ربي يقراك سيدنا عيسى المسيح تولا كلشي تنفكيت زكيني انا غادي نلقاها ما نسينا المدن صروح تردوني مرة سكرت ان المدن غافاش تاكي سيدنا عيسى المسيح اين قال لنا دونيت مرة كي لي ذن دونيت مرة اين قال لنا ديت خلقيت انت اذا الى ريستوري لو رويوم دو ديو يعني إيماني يكشم dans sa royauté. إيماني يكتف les fonctions du roi. كي تدير أهل الويسين الناس ثولا سماغاك كتشيني ذميس نسيدي ربي يعني ولا كنمسلاي توليني زرين لكن ميس نسيدي ربي أثناء لور دو لانترناسيون يعني أثناء يغال أمدان داكلين يغال إيمان كان سخن تاع الصف إيماني تسمى ذميس نسيدي ربي كتيسة دو سامويل 7 فاش يزدينا سيدي ربي أيلي ميس نداول غافنش تاقي سيدنا عيسى المسيح il est déclaré fils de Dieu par sa résurrection. غافنش تاقي سيدنا عيسى المسيح سواء كان نقيد البركات القرآنية الحاجة مزواروس لكن سيدي ربي إنزا جوستيفيي بار لو كريست سيدي من سيدنا عيسى المسيح تولا نكون يعفى يا سيدي ربي ذنوباتنا ماشي كان نشتغل معنا نقيد يوث البركة وكان البركات ندوني ثمرة لكن روحي قسم سيدي ربي يغال يزدغ ذيكنا إمي سيدنا عيسى المسيح كنت قال كولوسيان يقال لك نتينا مزوارون نخلقيتي ما سيدنا عيسى المسيح تولا يحياد سيقال الميتين نتينا مزوارون تخلقيتها بثمينوت أشكو مية لا تخلقي تقبورس أقراوي نتمسيسي تاقيا يقلان أدن تولا نسعى يون حقال نتمسيسي يقلان سيدنا عيسى المسيح نتا et nous représente نتا ماكنا دينا نتا لي ريبريزونطون تمسيسي تاقيا زات نسيدي ربي إيميا تولا سيدي ربي أسنا غادي تموقولي تواليا غاد سيدنا عيسى المسيح غافاش حقو سيدنا عيسى المسيح تقويا غد تزار تماينو تقويا غد اروح يقسم سواء كان سيدنا عيسى المسيح يراد تاقل سيدي ربي غافاش تاقيا تكتاف نوقا يتمسلايت سيدنا عيسى المسيح يقراك تاقل سيدي ربي تقارض تسان كراون سان ديكون يعني ثورا سيدي ربي تاقل داني يقروحون سيزيك ثورا سيدنا عيسى المسيح يراتي أمشي يعني تولا سيدنا عيسى المسيح نتا إذا قليد ذي تودارتنا نتا إكسلطنا كي تودارتنا سيدي ربي نبدا كي مش كتيلين تقلدان لقاتيلين القاعة تولا نكوني نو سوم لو تومبل دو سانت اسبري نكوني إذا فكان روح يقسم يزدغ فينا
سوا كان يتسنكمال الوعود سيدي ربي في مي الانبياء راه يمشي لينس لكن كاين هذه لي غيراسن ديالو نسنوثني هذه لي نداك دوزو فنشتا يدنساف سيدي ربي يزا سوف كان ينس نغسل التابرناكل ينس سوقتني موسى يزدا ديت الماس ني يكدو الماس لي تريبو ديسرائيل فاش تلقى ثورا ربي يزدغ كنا ماشي كان زكفا كان ثورا يزدغ ديكنا سواء كان سيدنا عيسى المسيح ثورا يسجل زان كتو درسنا سوا والين فاش تلقى داغان ثورا نسعى يوصل البركه تنقول سيدي ربي يخدم تيمسيسي التماينوت يقول هذوك تيمسيسي النهضون اشكو تيمسيسي النهضون فغانت ادم سلاين تاع تيمسيسي تلقى تنقرانت يخدم سيدنا عيسى المسيح سواء شتاقيا يتمحنا في السماتين تون في كياغد الروحي قدسن تون في كياغد تثار تماينو سواء كان يتمثل الروحي قدسن يتون فكد تورا سيدنا عيسى المسيح سحقوينا سيقا الميتين الى ريستوري لرويوم دو ديو تورا نكشم دي تقلدا سيدي ربي يسقل زين تقول كدو دينس ربي يحكم يتمثل في السماتين ديكنا صار روحي نس سلام تقويم الفايدة ليكزورتاسيون بيان قوال سيدي ربي سلام أنا مليل كثيولين ديتو ربك يبارك